بين القصيم ومزن الحسن أعراف وأرسى ثوابتها نسل وأسلاف. بين القصيم ومزن الحسن أعراف وأرسى ثوابتها نسل وأسلاف. ماء وأرض وإنسان يواشجها والنخل فيها منيف الفرع نواف. والسكري له في وجهه وطن أما الخلاص فسيماء وأصناف. وفي المدينة أزكى تمرة خلقت كأنها زمزم الأشهى وإيلاف. وفي تبوك وفي جازان مؤتلقا كأنما هي أعراق وأحلاف. كذا في الباحة الشماء أعذبها وفي الدواسر ما يغني وألفاف. وفي عسير وأبها تجد عجبا من مثل حائل إذ تعجزك أوصاف. وحلوة الجوف إن آخيتها رغبا سيستثير جنون الشعر إنصاف. نجران للنخلة الفرعاء معجزة خضراؤها لأنيق الذوق إتراف. شمشولة لو غدت طعما لذائقها لحل منه الهوى واشتاق ألاف. أما ترى ناظر الخضري نافلة تسدد الفرض أو يشدو بها القاف. أما الهضيم ففي الأحساء أيسره إذا تلاقحت الأفكار يصطاف. والبكر فيه كلون البسر سوغه أما الطعوم فأحساب وأطياف. كل أحب ويسعى في مودته ففي الحسى أنهر بيض ومناف. هذا أنا وخزام الشعر مأدبتي تميزني ولسيف الشعر سياف. إذا مدحت شريف المدح ذائقتي فالمدح ذكر وخناس وإقراف. إما مدحت فكن حرا وذامقة قوامها الصدق إن الصدق أفواف. وإن رغبت بما تمدح مبالغة فزن بعدل لأن العدوى إجحاف. وإن أردت شابيبا مجملة فاهتف إلى النخل إن النخل هتاف. في كل آهلة جناتها اتسعت يزدانها العدن معمورا وأكناف. كل آهلة جناتها اتسعت يزدانها العدن معمورا. والإخراج والتنفيذ قناة محمد المدح.